السلام عليكم. النهارده هنتكلم عن موبايل البوكو الاكس 3 الجي تي، وهنستعرض مع بعض جميع مواصفات الموبايل من حيث المميزات والعيوب وسعر الموبايل. بس يا ريت قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، ويا ريت دعما منكم لينا ما تنساش تدعمنا بلايك لان ده بيفرق معانا كتير جدا. شكرا ليكم. هنتكلم الاول من حيث تصميم ظهر الموبايل. تصميم ظهر الموبايل بيكون من البلاستيك من مادة البوليكربونايت، مع وجود الثلاث كاميرات الخلفية في ظهر الموبايل وفلاش الليد. كمان الموبايل بيجي بشهادة الاي بي 53 انه بيكون مقاوم للمياه والغبار. وزن الموبايل بيكون 193 جرام مع السمك 8.9 مللي. هنا فعلا وزن الموبايل بيكون قليل معاك وبتقدر تستخدم الموبايل بكل سهولة. يعني لو انت بتحب تشوف فيديوهات او بتستخدم الالعاب مش هتحس ان الموبايل تقيل في ايدك اثناء الاستخدام، لكن هتحتاج تركب جراب ظهر عشان يحميلك بروز الكاميرات. ده كان من حيث التصميم للموبايل البوكو الاكس 3 الجي تي، ولكن ينقصه هنا عدم تركيب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين، وده من وجهة نظري عيب في الموبايل. لو كان خطين مع إمكانية تركيب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين هيكون أفضل. هنتكلم دلوقتي عن الشاشة للموبايل البوكو الاكس 3 الجي تي. هنا الشاشة بتيجي من نوع IPS LCD بمساحة 6.6 بوصة بجودة فول اتش دي بلس بدقة 1080 في 2400 بكسل بمعدل كثافة بكسلات 399 بكسل لكل بوصة، مع أبعاد العرض اللي بتكون 20:9. هنا فعلا 20:9 هتقدر تشوف بمحتوى أكبر من مشاهدة الفيديوهات أو استخدام الألعاب. والشيء المميز هنا من حيث الشاشة إنها بيجي عليها طبقة حماية كورنينج جوريلا جلاس فيكتوس. كده هتكون أفضل ما يميز الشاشة البوكو الاكس 3 الجي تي، وهي طبقة الحماية كورنينج جوريلا جلاس فيكتوس. من وجهة نظري عيب الشاشة إنها IPS LCD مش أمولود أو سوبر أمولود. الأمولود أو السوبر أمولود بتدي ألوان وسطوع ممتاز جدا أثناء مشاهدة الفيديوهات أو استخدام الألعاب. كمان هنا الشاشة بتيجي بمعدل التحديث الأعلى ل 120 هرتز، واللي هتلاحظوا فرق كبير جدا أثناء التصفح أو الانتقال. كمان الشاشة بتحتل من الواجهة الأمامية للموبايل بنسبة 85%، وده اللي هيخلي فيه حواف قليلة جدا. انت وماسك الموبايل هتحس ان الموبايل كله شاشة في ايدك. في ناس كتير بتحب ان شاشتها تكون امولود او سوبر امولود علشان تقدر تشوف الوان وسطوع في الشاشة ممتاز جدا، ولكن هنا تقريبا تحت اشعة الشمس مش هتقدر تشوف المحتوى بالكامل على الموبايل، وده بسبب ان حجم السطوع بيوصل معاك ل 400 شمعة. 400 شمعة تحت اشعة الشمس مش هتقدر تشوف المحتوى بالكامل على الموبايل. الموبايل هنا بيجي باصدارين. الاصدار الاول بيكون 8 جيجا رام مع مساحه 128، والاصدار الثاني بيكون 8 جيجا رام مع مساحه 256. وطالما مفيش امكانيه تركيب كارت ميموري زياده مساحه تخزين، انا بنصح بالمساحه الاعلى اللي هي ال 256. وبكده علشان يكون معاك الموبايل متكامل مش هتحتاج تركب كارت ميموري زياده مساحه تخزين. هنتكلم دلوقتي من حيث الاداء والمعالج لموبايل البوكو الاكس 3 الجي تي. الموبايل بيجي بمعالج من شركة ميديا تك دايمنستي 1100 مع دقة تصنيع بتوصل معاك ل 6 نانومتر. هنا فعلا أداء المعالج الدايمنستي 1100 بيكون ممتاز جدا أثناء استخدام الألعاب، ولو بتحب تلعب ببجي الموبايل بيوصل معاك ل 60 فريم. كمان ال 6 نانومتر اللي هتكون موفرة معاك في الطاقة بشكل كبير جدا وبشكل ملحوظ. كده فعلا أداء المعالج مفهوش أي مشاكل. هنتكلم دلوقتي عن كاميرات البوكو الاكس 3 الجي تي، وهنبدأ بالكاميرا الأمامية. الكاميرا الأمامية بتكون بدقة 16 ميجا بكسل. هنا فعلا أداء الكاميرا الأمامية بيكون قليل، إلا في الإضاءة العالية بيكون كويس معاك ومفهوش مشاكل، ولكن في الإضاءة القليلة مش هتقدر تاخد صورة حلوة لموبايل البوكو الاكس 3 الجي تي. الموبايل بيجي بثلاث كاميرات خلفية. الأساسية بتكون بدقة 64 ميجا بكسل. فعلا هنا أداء ال 64 ميجا بكسل بيكون ممتاز جدا ومفهوش أي مشاكل، وكمان بيجي بفتحة عدسة 1.8. الكاميرا التانية اللي بتكون دقتها 8 ميجا بكسل بتكون بفتحة عدسة 2.2، ودي هتكون مسؤولة عن التصوير الواسع. أما الكاميرا التالتة فبتكون بدقة 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.4، ودي هتكون مسؤولة عن التصوير الماكرو. فعلا هنا أداء الكاميرات بيكون ممتاز جدا ومفهوش أي مشاكل، وخصوصا في الإضاءة العالية. الشيء المميز هنا إن الموبايل بيصور فيديوهات للكاميرا الخلفية بجودة ال 4K 2160 بكسل. أداء الكاميرات الخلفية مفهوش أي مشاكل، ولكن الكاميرا الأمامية جودتها مش هتكون كويسة إلا في الإضاءة العالية. الموبايل بيجي ببطارية 5000 ملي أمبير مع دعم الشحن بقوة 67 واط. فعلا هنا ال 67 واط هتكون ممتازة جدا،
وهتكون ضمن افضل ما يميز موبايل البوكو الاكس 3 الجي تي، بان انت تقدر تشحن الموبايل من 0% ل 100% في خلال نص ساعة. كمان من الحاجات المميزة هنا للموبايل ان السماعات الخارجية بتيجي بصوت ستيريو، واللي هتديك تجربة صوتية ممتازة جدا اثناء مشاهدة الفيديوهات او استخدام الالعاب. كمان الشيء المميز هنا واجهة شاومي الأحدث. الموبايل بيجي بأندرويد 11 مع واجهة شاومي ال MIUI 12.5 اللي هتكون مخصصة للبوكو. فعلا مشاكل واجهة موبايلات بوكو عموما أو شاومي اللي أغلبها كان فيها مشاكل، ولكن الواجهة دي فعلا هتكون ممتازة وما فيهاش أي مشاكل، وهتكون مخصصة لموبايلات البوكو عموما. كمان الموبايل بيدعم خاصية الانفراريد التحكم في الأجهزة الكهربائية مع بصمة الموبايل اللي هتكون في زرار الباور، وأداءها هيكون ممتاز جدا ومفيهوش أي مشاكل. هنتكلم دلوقتي من حيث المميزات والعيوب لموبايل البوكو الاكس 3 الجي تي. هنتكلم الأول من حيث المميزات لموبايل البوكو الاكس 3 الجي تي. أول ميزة معانا إن الموبايل بيدعم ال 5G، وده تقريبا ضمن أفضل الموبايلات اللي هتكون داعمة لشبكات ال 5G. تاني ميزة المعالج بيكون قوي جدا اثناء استخدامك الالعاب الدايمنستي 1100. فعلا اداء المعالج بيقدم اداء ممتاز جدا اثناء استخدام الالعاب. الميزه اللي بعد كده السماعات الخارجيه اللي بتيجي بصوت ستيريو، واللي هتديك تجربه صوتيه ممتازه جدا اثناء مشاهده الفيديوهات او استخدام الالعاب. والميزه اللي بعد كده ان الموبايل بيدعم معدل التحديث الاعلى ل 120 هرتز، واللي هتلاحظه بشكل كبير جدا اثناء التصفح او الانتقال. وهيكون من وجهة نظري أهم ميزة وهي قدرة شحن الوات. زي ما قلت البطارية ال 5000 ملي أمبير مع دعم الشحن بقوة 67 واط. هنا فعلا ال 67 واط كفيلة إنها تشحن لك الموبايل في فترة قليلة جدا، وده اللي هيخلي زي ما قلت الميزة دي ضمن أفضل المميزات لموبايل البوكو الاكس 3 الجي تي. أما من حيث عيوب الموبايل، فأول عيب من وجهة نظري الكاميرا الأمامية، الكاميرا السيلفي أدائها بيكون قليل جدا في الليل. يعني مش هتقدر تاخد صورة حلوة لموبايل البوكو الاكس 3 الجي تي من حيث الكاميرا الأمامية إلا في الإضاءة العالية، بس مش هتقدر تاخد صورة حلوة إلا في الإضاءة العالية. تاني عيب إن الموبايل مش بيدعم منفذ السماعات ال 3.5 ملي، ولكن في كونفرت مرفق مع الجهاز بإن أنت تقدر تركب منفذ السماعات ال 3.5 ملي. آخر عيب من وجهة نظري وهو نوع الشاشة. الشاشة الاي بي اس ال سي دي مش هتديك سطوع ممتاز جدا تحت أشعة الشمس، وده زي ما قلت انه بيوصل معاك ل 400 نتس. فعلا هنا نسبة السطوع بتكون قليلة. وزي ما قلت ان الشاشة لو كانت امولود او سوبر امولود كنت هتلاحظ فرق كبير جدا في الموبايل البوكو الاكس 3 الجي تي. اما من حيث سعر النسختين، النسخة 8 جيجا رام مع مساحة 128 بيكون في حدود ال 5700 جنيه. اما النسخة التانية 8 جيجا رام مع مساحة 256 بيكون في حدود ال 6200 جنيه. وبكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد. ودعما منكم لينا ما تنساش تدعمنا بلايك، لان ده بيفرق معانا كتير جدا. شكرا ليكم.